الو عباده، لحق اذا بتلحق، ابوك عرف انه انت عم تدخن. شو؟ وقعت وما حدا سمع عليك يا ابن الصرامي، عم تدخن لك مو كذب بابا، والله كذب، انا بعمري ما حطيت سيجارة تمي اصلا هيك. لكن قوم لكن اعمل لك تحليل. تحليل؟ تحليل ايش بنعمل؟ انا لسه بدي اخذ واعطي معك، تعال هون. هات شوف لي ايش نوع التحليل اللي بدك اياه؟ بدنا نعرف اذا كان عم دخن ولا لا. بسيطة بسيطة، تعال عندي. هيك لك. ايش طلع معك دكتور؟ طمنا، طلع مدمن ما؟ ثواني ثواني، عم بقرا التحليل لسه. طمن طمن ابنك الحمد لله طلع ما بدخن. أوف. بس مبروك، طلع حامل. حامل؟ شلوني معك؟ تمام؟